وصلنا هنا إلى يوم المباراة المرتقبة، يوم التنافس الكبير، يوم الأجواء المثيرة في قمة غير عادية. لا تذهبوا بعيدا وكونوا معنا في الموعد في البث المباشر لأحداث المباراة هنا في سانتياغو برنابيو. أهلا بكم مشاهدينا أينما كنتم من ملعب سانتياغو برنابيو. تقام مباراة اليوم في ظل هذه الأجواء المثالية والطقس الجميل جدا. يسعدني بأن أكون معكم وهذه أجمل تحية مني محدثكم فارس عوض. سنكون على الموعد في مباراة ضمن بطولة الليغا الإسبانية. فريق ريال مدريد في مواجهة رايو فايكانو. تختلف الأهداف لكن تبقى كرة القدم هي كرة القدم، التنافس في الملعب والمتعة في المشاهدة والمتابعة. تشكيلة ريال مدريد الآن أمام حضراتكم. في المرمى يتواجد كورتوا، أنطونيو روديغر سيلعب إلى جانب إيدير ميليتاو في خط الدفاع، فالفيردي سيبدأ رفقة بيلينغهام في وسط الملعب، وفي الأمام رأسي حربة لزيادة فرص التسجيل في هذه المباراة. اوه تسديدة قوية، كرة بتتخلص بتصدي ممتاز. امبابي بيلينغهام، فرصة لبيلينغهام، حلوة التسديدة، كانت قريبة من المرمى لكن عدت، لكن مرت، كان ممكن تكون هدف في اللحظة الماضية. أوسكار تريخو يقطع باتجاه العمق، مخالفة ستنفذ الآن من مكان قريب جدا وخطير بالتأكيد. فرصة لهز الشباك من هذه الكرة ثابتة هنا. تصويبة رائعة، خطأ لكن حارس المرمى بكل ثقة يمسك بهذه الكرة. ميليتاو، بيلينغهام، بيلينغهام، بيرلاميندي، الآن مع بيلينغهام بمبدأ الأمان، خلص المدافع. هجمة مع ريال مدريد، كرة خطيرة للتقدم في النتيجة، ركنية لمصلحة الميرينجي. ضربة ركنية ترسل إلى وسط منطقة الجزاء، الحارس يتألق ويبعد الكرة. فرصة خطيرة كانت في اللقطة الماضية، كانت كرة التقدم لكن بطريقة ما التصدي كان استثنائيا لتستمر حالة التعادل بين الفريقين. على الحراسة أن تستعد جيدا، واضح بأن هناك محاولة أخرى. ممتاز في الضغط العالي، والآن مع فينيسيوس، حارس المرمى بكل ثقة وكأنه يعرف بأن الكرة ستذهب خارج الشباك. خطأ في لعب الكرة، هل نشهد عقابا سريعا؟
فينيسيوس، تحرك ممتاز للاعبين لدعم الهجوم. والآن مع فينيسيوس، ما زالت مستمرة، ما زالت متواصلة. أكيد كان يتمنى لو تنعاد الفرصة. شوف الرأسية كانت سيئة، غير متقنة، افتقدت للدقة، كان ممكن ينفذها بشكل أفضل. كان بإمكانهم بأن يكونوا في المقدمة الآن لو كان في فاعلية أمام المرمى. لا يمكن بأن تستمر في إهدار كل هذه الفرص. استمرار ضياع الفرص بهذا الشكل لا شك يجعل الفريق يندم في نهاية المباراة. الهدوء مطلوب في استثمار هذه الكرات واستغلالها. الفارو غارسيا، تغير الوضع بعد أن بدأ الفريق يستحوذ على الكرة وأصبح هو المسيطر. أوسكار تريخو، راحت إلى راؤول دي توماس. بدون تسرع في محاولة لأخذ الأفضلية في النتيجة. الفريق الآخر يبعد الكرة. تمركز في الخلف من الدفاع. مراوغة ممتازة هنا. الآن مع فالفيردي، انظر إلى اعتراض طريق الكرة. ممكن نقل الكرة والبحث عن هجمة مرتدة. الفرصة ما زالت في الهجمة المرتدة. ضاعت المحاولة، ضاعت الكرة المرتدة، ومعها أصبح الاستحواذ للطرف الآخر. وصلت إلى مندي. دفاع قوي وتدخل لافتكاك الكرة. والآن أمام مساحة كبيرة على طرف الملعب. الهدف الأول لمصلحة الضيوف، يفتتحون التسجيل أمام الغريم. أي أجواء بمنعطف آخر في هذا اللقاء. نشوف الهدف مرة أخرى. هجمة مرتدة سريعة ومنظمة وبكل ثقة وبدون تردد تشاهد الهدف من المسافة القريبة. من الصعب جدا إهدار هذه الكرة. علامات الإحباط واضحة على ملامح المدرب كارلو أنشيلوتي بعد تأخر فريقه في النتيجة في هذه اللحظات. يستأنف اللقاء مرة أخرى على التأخر الملكي ريال مدريد في النتيجة. دقيقة واحدة مشاهدينا كوقت بدل ضايع. يا الله، حارس المرمى بيوقفها في لقطة خيالية. ضربة ركنية قد تكون فرصة التعادل لريال مدريد. بيرفعها في وسط ال 18. ابعاد سيء في هذا التوقيت. الآن مع فالفيردي، تسديدة، تصدي ممتاز. ولا نهاية شوط المباراة الأول في ملعب سانتياغو برنابيو. الإحصائيات تظهر بأن اليوم كان خارج الخدمة وأنه قدم مباراة للنسيان. تأثيره كان معدوم في مباراة اليوم وراح يتحمل جزء كبير من خسارة فريقه. انطلق الشوط الثاني مشاهدينا من هذه المباراة. ريال مدريد عليه ضغوطات لأنه مطالب بالهجوم من أجل تحقيق التعادل. الآن مع كامافينجا، وصلت إلى فينيسيوس. الله على الفدائية من المدافع. شوف اعتراض الكرة الماضية.
يسير باتجاه المرمى الآن. محاولة شكلها منظم، فيها خطورة، لكن خسروا الكرة في النهاية. وصلت لفينيسيوس. الفارو غارسيا. فلوريان ليجو. أوسكار تريخو. هذه كرة فرصة خطيرة، ولا مع راؤول دي توماس. لا، بيقطع التمريرة قبل ما تشكل خطورة. دانيال كارفاخال. كيليان مبابي. فالفيردي. يتدخل ليبعدها إلى رمية التماس. قرار التبديل جاهز وحان وقت الاستعانة بالدكة. كرة عرضية ناحية مبابي. ممكن التعادل الآن، كان ممكن ابعاد الكرة بشكل أفضل. تصدي والكرة ما زالت في الملعب بعدما أبعد الكرة الخطيرة الأولى. حارس المرمى ينجح في الإمساك بالكرة ويحافظ على التألق. نصف ساعة تفصلنا على صافرة نهاية المباراة. ضاعت السيطرة من الفريق. الآن مع فالفيردي. وصلت إلى كامافينجا. هذه كرة خطيرة على المرمى. حارس المرمى يبعدها بقبضة يده. فلوريان ليجو. الفارو غارسيا. أوسكار تريخو. دي توماس. مخالفة ستنفذ الآن من مكان قريب جدا وخطير بالتأكيد. تبديل هنا في صفوف ريال مدريد. تصدي من حارس المرمى. ركلة حرة نفذت بشكل رائع لكن وجدت الأروع. بيلينغهام. تشاوميني. دانيال كارفاخال. صبر يحسد عليه الفريق رغم تأخره في النتيجة وبحث عن التعادل. انظر إلى احتراف طريق الكرة. كرة مرتدة الآن قد تشكل خطورة. يتقدم للأمام. عرضية تصل للقائم القريب، لكن العرضية بتذهب في النهاية إلى حارسة المرمى اللي تمسك بالكرة. ميليتاو. بيرلا ميندي. الربع ساعة الأخيرة في هذا اللقاء. والآن مع فينيسيوس. الآن مع بيلينغهام. عرضية تجد طريقها إلى يد الحارس. دي توماس. إتاحة الفرصة في هذه الكرة.
تدخل ممتاز، افتكاك للكرة، ينجح الحارس في التصدي. تتحرك دكة المدراء هنا، ونشاهد الرد الآن من جانب المدربين والتغييرات في نفس اللحظة. التنفيذ هنا بشكل قصير، والتصويب على المرمى. الله، هدف يعزز التقدم في الدقائق الأخيرة. الآن يمكن أن يتنفس الصعداء. هدف الاطمئنان، هدف اقتراب تحقيق الانتصار. نشوف الهدف من جديد. لاحظوا كيف كانت القوة، مجهود كبير في هذه التسديدة، هدف جميل، لا يمكن أن تلوم حارس المرمى. حزن واضح الآن على ملامح وجه المدرب، خاصة لهذه النتيجة لفريقه. أعتقد أنه بدأ يفكر في قادم المباريات. هدف يوسع الفارق مشاهدينا، النتيجة الآن هدفين مقابل لا شيء. مبابي، دي توماس، الآن ممكن أن تكون خطيرة. حلو المدافع، استخلاص لهذه الكرة بتدخل ممتاز. شوف اللوب الساحر هنا، فرصة لهجوم مرتد في هذه اللحظات. والآن تخرج إلى ضربة ركنية. يرسل الكرة لوسط المنطقة، ابعاد الكرة لم يكن بالشكل الجيد. كورتوا يتصدى واللعب مستمر الآن. انتهت الخطورة وحسم الموقف. حكمت المباراة تعلن عن دقيقتين كوقت بدل ضايع. دانيال كارفخال، كيليان مبابي، فينيسيوس جونيور، داني سيبايوس. صافرة النهاية، ريال مدريد يخسر هذه المباراة. خسارة كانت بسبب الأداء السيء اللي ظهر عليه الفريق اليوم في الملعب، وترك خصمه يتحكم في كل شيء في المباراة. لعب مباراة بشكل جيد بصراحة، وظهر فيها بشكل لافت، وقدر يساعد فريقه على تحقيق الفوز. مستوى وحيوية كبيرة في الملعب، مساهمة فعالة في الفوز. أعتقد الكل سعيد بهذه النتيجة وبهذا المستوى الكبير. مثل هذا الأداء يعزز الثقة ويرفع المعنويات.